الشيء راه جريمة الكترونيه، غير باش نفهموا، لان بعض الناس كيقول لك علاش نحاسبوا هذا ولا نحاسبوا هذاك لانه راه غير عبر. لا، ما عبرش. اللي كيعاير الناس او كيسبهم لا يعبر. المشكل ماشي هنا الاستاذ عصيد، المشكل ان الناس فحالك كيعرفوا كيفاش يتلاعبوا بهذا الشيء، كيقدروا يمروا اساءات للناس واساءات للدولة كاع صاينه بواحد الاسلوب اللي كما فهمتي تقدروا تسميوه ذكي، ولكن ماشي هو ذكي، هو راه خبيث اكثر منه ذكاء. هذا مكر، عكس الناس المواطن البسيط العفوي اللي على لسانه على فمه. هذا هو المشكل، وهذا هو اللي ان شاء الله خاصنا نقريوه لولاد الشعب باش حتى هو يعرفوا يردوا عليكم بواحد الكلام اللي لا يحاسب قانونيا، وما تحاسبوش حتى الخوارزميات ديال اليوتيوب. فهاد التلاعب ديالكم ان شاء الله غنعلموه لخوتي المسلمين.